شيخ ماجد، شيخ ماجد، شيخ ماجد، عندي حكاية وياك مستعجلة. هاي شبيك؟ ليش تلهث؟ احكي، ماكو واحد غريب بيناتنا. لا شيخ، ما اقدر احكي قدام العالم، اترخص من عندهم. ولك بويا، انت مخبل؟ شلون ترخص من عندهم؟ احكي، ايش عندك؟ شيخ، هو احنا اصلا خلصت قعدتنا، خلصنا حكي، خلي الزلمة ياخذ راحته وياك واحنا نروح. لا يا عمي، هاي الكلام ما يصير، زحمة من عندكم. لا شيخنا، ما بيننا هذا الكلام، احنا اهل، نترخص منك، يا الله. الله حيو. وبينكم هذا. كمان لا شيخنا. الله ياك، الله حيو، الله حيو. امان الله. الله حيو. شوفوا لك الخبر الجايبه، اذا ما في خير راح اجيك باب الديوان واخليك فرجه لمن له. شيخ، شفت بنتك زبيده قاعدة ويا واحد من السلف. شلون؟ انت صدق تسولف؟ هسه هم وين؟ شيخ، عفتهم قريبين على النهر وجيتك، ما اعرف شو اسوي. اسمعوا لك، عليك تاخذ كم زلمة حوك ما بيهم عيبه، تجيب الولد قبل ما تجيب البنية. صار شيخ. هذول عمامي جاي يردون يقتلوك، اشرد صالح. زبيده، ما اريد تيجي تطبل للسلف، اشردي. اخ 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 اخ. امشي امشي. هدوني. امشي. هدوني. امشي يلا. انت منين؟ وش عندك ويا بنتي؟ انا ما شارك في السلف من قبل، ليش ساكت؟ ما تحكي؟ طينا عطوه، خل اسولف، زبيدها ما له دخل، الصوت بيه. ثانيا، انا من ذاك السلف. ولك كل العرب تدري احنا وذاك السلف قوم، وانت بكل عين وصلافه جاي تقول لي من ذاك السلف؟ ماكو داعي عاد احكي هيك، روح لابوي وحل الموضوع، وبالنهاية ما اتخلى عن زبيده لو تقتلوني. ولك انت من منو حتى تحكي وياي هيجي؟ احكي، من منو؟ انا صالح ابن الشيخ هذال. ابن منو؟ صالح ابن الشيخ هذال. فدوى غديلك، اجيت والله جابك. ساجد. نعم شيخ. اريدك تروح الشيخ هذال وقل له ابنك داس عتبة الشيخ سلف زاهر. تبشر شيخ. بسرعة، ورايد حقه منك.